السلام عليكم خوتي المشاهدين. بعد ما كرينا لي سالاريي او بيان ان سالاريي، دابا غادي نمشيو نشوفو كيفاش غادي نديرو نكريو ان بولتان دو بي. فوالا غادي نديرو نسيليكسيون على لا جيستيون، شوازي بولتان سالاريي. فوالا voilà un salarié il est déjà créé là. Pour créer le bulletin de paie خصنا غير نكليكيو على هاد لو salarié دو فوا. Voilà le bulletin de paie du 1 du mois janvier jusqu'à la fin de janvier annulé. وغادي يعطينا باش نكالكوليو البلتان دو بي، باش نديرو الكالكول ديال لو بلتان دو بي. فوالا هنا البلتان دو بي داكشي اللي فيه هو سالير دو باز اللي ديجا درنا ليه، و نومبر دو جور طرافايي و سالير دو باز هو هنا كاين لي كوتيزاسيون سينس إلامون توتال ديالهم، وهذا سو سون لا بار لا بار باترونال في لي كوتيزاسيون سينس إلامون. فوالا وهذا بريليفمون ديال ليير. غادي اغوندي، غادي نديزاكتيفو اغوندي ديال او موان باش يعطينا الفاصله بلا ما اغونديو لو موان سويفون. دونك هنا ليديكسيون اللي عندو ان اونفون بليس لا فام. دونك على حسب هاد الخدام الا بغينا نشوفو شحال خدام من نومبر دو جور، الا بغينا هادي كيعطيها اوتوماتيكمون 26 يوم. الا بغينا مثلا هاد الخدام خدام 15 يوم نشوفو الغيبريك غادي نحولوها من هنا، غير من هنا غادي نشونجيو لو نومبر دو جور طرافاي. وهنا لو سالير دو باس، ولا عندو دي بخي مثلا انديميتو ترونسبور ولا انديميتو دو باني غادي نسيليكسيونوها وكنديرو لو مونطون ديال لانديميتي، مثلا 100 درهم دو ترونسبور. وعلى حسب اي بريمو انديميتي بغينا نديروها كنسيليكسيون عليها وكندير المونطون ديالها. ولا ما كايناش هنا في هاد لا ليست كندير سيليكسيون بار درو، سيليكسيون 3 غيعطينا اكتيفي ان روبريك. فوالا من هنا كنشوفو لي بخي، ما هو لي بخي لي كوميسيون سور فوت، prime de responsabilité, le sentiment, logement, prime exceptionnelle, mariage, aucune les indemnités. Voilà, une petite représentation de 10% non soumis à la CN6, la charge de l'extérieur de base. Voilà, indemnité, les rappels de l'indemnité et les frais de déplacement justifiés. Voilà, on va activer aussi indemnité ولا شي بخيم ما كايناش هنا. الوغ غادي نرجعو للبلتان ديالنا. فوالا هنا لي غيبريك كنشونجيو فيه ولا كنزيدو فيه على حسب لو شوا ديالنا. وهنا كيكون فيه لو بلتان دو بي، كيعطينا لو كالكول ديال لو بلتان دو بي. فوالا ان سالاري salaire de base هو 5000، nombre de jours 26 jours، 500 درهم اللي درنا indemnité de transport يعني الترونسبور على حساب لا سوسيتي هادي نون سومي على سينيسيس. فوالا غنشوفو غير لو بروت، هذا لو بروت جلوبال، مي لو بروت سومي على سينيسيس هو 5000 موان 500 ديال ديال الترونسبور. فوالا le total des cotisations 337 et le prélèvement sur l'IR، le prélèvement de l'IR. من بعد غادي نشوفو معكم كيفاش كنحسبو هاد ليير، كيفاش تحصلنا عليه بهاد المونطون ديال 5000 درهم. فوالا لو نيت امبوزابل 3663. فوالا نديرو اوكي.
وصافي راه هاد البيتان دو بي اي كالكولي. دونك il reste كيفاش غادي نخرجو كومون ايديسيوني هاد لو بولتان دو بي. فوالا غادي نسيليكسيوني هنا ايديسيون ولا من هنا على حساب ليميتي سيليكسيوني ايديسيون وكا غادي نختارو الموديل ديال لابريسيون ديال هاد لو بولتان دو بي على حساب الموديل اللي بغيتي باش تابريمي فيه هاد البولتان. غنديرو بابي بلونش غادي نديرو هكا. يمكن ليك تابريمي هاد البولتان دو بي بار بي دي اف ولا تابريمي نيشان في ديريكت في لابريمونت. كتختار لابريمونت من هنا وإلا بغيتي تامبريمي ابيرسو يعني تشوفو قبل ما تابريمي ابيرسو غادي نشوفوه معاكم دابا. فوالا فوالا لو بولتان دو بي المعلومات ديال الخدام هو هادو لا بيريود ديال البولتان دو بي. فوالا نيميرو ديال لا سينسيس الماتريكول ديال l'emploi, le nombre de jours travaillés et voilà le détail du bulletin de tête. Voilà 26 jours. On a l'indemnité de transport 5000, salaire de base. On a la base de calcul de cotisation c'est AMO. Voilà total et on a le montant de l'IR. Donc le salaire brut global moins le total de l'utilisation moins l'IR sur salaire. Donc ça donne un net à payer de 5106,70. Donc voilà le bulletin de prix. يمكن لينا نامبريميو ديريكت من لابريمونت ولا بي دي اف على حسب اللي بغينا. و الا بغينا ها لو بولتان دو بي دابا عرفتو كيفاش غادي تامبريميو وكيفاش غادي تحسبوه بعدا هو الاول كيفاش غادي نامبريميو. دابا غادي نشوفو كيفاش غادي نامبريميو ان ليفل دو بي. فوالا الليفل دو بي كاين فوالا اوكي. وي حتى هو يمكن لكم تامبريميو بار بي دي اف بيان ابيرسي افون ou bien تامبريميو ديريكت من لابريمونت. امبريمي ابيرسي افون امبريسيون. Le bulletin de prix de salarié. On a un seul salarié, voilà. Puis, regarde le détail du salaire. Nombre de jours, salaire de base, indemnité de transport, les cotisations de la CNSS, les frais professionnels, net à payer, net imposable, prélèvement obligatoire. في الديتاي ديال السالير كيعطيه لينا ونبغيو تسومي على سينيسيس سالير نيت كلشي كيكون هنا. ولا عندنا بزاف د الخدامة راه نفس الديتاي اللي غيعطينا نفس كلشي. شكرا على المتابعة. من بعد غادي نشوفو كيفاش حتى الكالكول ديال ليير سور سالير ديال ان سالاري اللي عنده 5000 دي درهم. شكرا على المتابعة.